السلام عليكم ورحمة الله. تلاميذ ديال TCS في جدع مشترك علمي، مسلك دولي. مرحبا بكم في قناة توب فيزيك شيمي. اليوم غنديرو الدرس الثالث في الفيزياء، هو لو موفمون. وهذا لو موفمون قريته العام اللي فات في التاسعة، اللي هو الحركة والسرعة. اليوم غنعاودوه وغنزيدو عليه شي شوية. اذا غنحاولوا نديرو واحد الغابيل ديال داكشي اللي قريته العام اللي فات، ونجمع مع هادشي اللي قرينا هذا العام هذا، باش نحاولوا نفهموا مزيان هذا الدرس هذا ونبداو على بركة الله. اذا اول حاجه غنبداو بها هي لا غولاتيفيتي دو موفمون. هاد لا غولاتيفيتي دو موفمون كتعني نسبيه الحركه. ملي كنقولوا نسبيه الحركه كنقصدوا واحد الجسم واش كيتحرك بالنسبه ليا، واش انا اللي كنتحرك بالنسبه ليه، واش حنا بجوج بينا في حركه، واش حنا في سكون، شكون اللي كيتحرك الى اخره. فهنا باش نحدد مثلا الا خدينا هنا ان بوس فيه اون بيرسون سي، هنا عندي ان بوس كونتيان دو بيرسون، هنا كاين une personne A et une personne B. شكون هنا السؤال اللي او موفمون، شكون اللي ايموبيل اتسيتيرا. فهنا باش نحدد شكون اللي كيتحرك وشكون اللي واقف ايموبيل، فضروري خصني نحدد واحد الجسم ثالث اللي ما عنده حتى علاقه بهادو، اللي سميتهم لو ريفيرونسيال. شنو هو لو ريفيرونسيال؟ لو ريفيرونسيال هو سي ان اوبجي دو ريفيرونس بارابور اوكيل اون ايتودي لو موفمون. يعني لو ريفيرونسيال هو واحد الجسم اللي هو بحال اللي غنعتمدوا عليه باش غنشوفوا شكون اللي كيتحرك وشكون اللي فيه سكون. ناخذ حنا مثلا كاكزامبل لو ريفيرونسيال ديالنا دابا هو لو فواياجور ا. فين هو لو فواياجور ا؟ هو هذا. اذا انا اخترت لو فواياجور ا هو لو ريفيرونسيال، هو جالس، و بي حتى هو جالس، لو بوس اون موفمون غادي بهم الكار، وهاد السيد واقف كيشير مثلا بيدو. فهنا بالنسبه ل شكون اللي غيكون اون موفمون وشكون اللي غيكون ايموبيل يعني واقف. مثلا الا خدينا بي، هذا بي بالنسبه ل بي اي ايموبيل بارابور ا. علاش؟ لان هذا جالس وهذا جالس، اذا بجوج بهم كيبانوا جالسين. انت ملي كتكون مثلا في الكار، فهذاك اللي قدامك دائما كيبان جالس قدامك، واخا الكار غادي كيتحرك فهو فيما كتشوف كتلقاه باقي جالس قدامك. اذا هنا كنقولوا بي اي ايموبيل بارابور ا، لانهم بجوج بهم جالسين في الطوبيس. نشوفوا دابا السي. دابا هاد لو بوس ملي كيكون غادي في هاد لو سونس هذا، داك الشخص اللي واقف هنا كيبان بحال اللي راجع اللور. يعني بحال انت ملي كتكون غادي في شي طوموبيل وكيبان لك داك الاشجار وداك الشيء كيبانوا راجعين اللور. اذا فهنا بالنسبه ل راه السي كيبان اون موفمون، واخا هو العكس. يعني مثلا افترضنا ان هذا واقف وهذا اللي غادي في الكار، ولكن راه بالنسبه ليه دابا حنا كنعتبروه هو لو ريفيرونسيال. اذا بالنسبه ل راه السي اللي هو اون موفمون. اذا حنا ما كيهمناش شكون اللي كيتحرك بالنسبه لينا، حنا كنشوفوا شكون اللي كيتحرك بالنسبه ليه هو. اذا بالنسبه ل سي elle est en mouvement, elle se déplace يعني en mouvement. ناخذ مثلا لو بوس. دابا انت ملي كتكون راكب انت في الكار، دابا هذا جالس في الكار والكار غادي، راه الكار بالنسبه لواحد اخر راه ممكن كيبان كيتحرك، ولكن بالنسبه لذاك الشخص اللي جالس لداخل ديالو راه بحال راه ما كيتحركش، بحال راه في بلاصتو. اذا لو بوس اي ايموبيل بارابور ا. اذا كان هذا بحال مراجعه لو ريفيرونسيال اللي درتو العام اللي فات. الحاجه الثانيه هي لا تراجيكتوار. لا تراجيكتوار المعنى ديالو بالعربيه هو المسار. المسار هو بحال الطريق اللي كدوز منه. فالطريق اللي كدوز منك كتقدر تكون على حسب النوع ديال الحركه اللي مشيتي فيها. مثلا on appelle la trajectoire d'un point l'ensemble des positions، هي مجموعه النقط successives المتتابعه occupé au cours de son mouvement. يعني المجموعه النقط اللي كدوز منها نتايا، فهذيك هي اللي كتشكل لك المسار ديالك نتايا. فإلا خدينا مثلا لا تراجيكتوار اللي عندي هنا، ان موبيل واحد الجسم كان غادي وكيتحرك بحال هذا الشكل هكا، كان هنا شويه ولا هنا شويه، هنا شويه، هنا شويه، هنا هو غادي. فلا لا تراجيكتوار ديالو كيتسمى ريكتيلين. شنو معنى ريكتيلين؟ مستقيمي، مسار مستقيمي. يعني هاد السيد غادي بحال الشكل ديال السكه ديال التران ولا شي حاجه كتكون غادي بحال هكا، او شي مصعد لاسونسور كيكون كيمشي في اتجاه واحد هكا، كتسمى لا تراجيكتوار ديالو ريكتيلين. كاينه اون اوتر تراجيكتوار هو كورفيلين. شنو معنى كورفيلين؟ واللي كيكون مقوس شي شويه، ماشي بحال شانطي مثلا. فالطوموبيل ملي كتكون غاديه مثلا في شانطي، فالمسار ديالها كيكون مقوس، كنسميوه كورفيلين. وكاين لا تراجيكتوار سيركولير. سيركولير هو ملي كيكون سو فورم ديال ان سيركل.
اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لا تراجيكتوار. انا ملي كيسولوني مثلا في السؤال كاين لا تراجيكتوار دي موفمون كنشوف الا بان لي بحال هكا غنقول ريكتيلين، بان لي مقوس شي شويه غنقول كيورفيلين، بان لي مدور غنقول سيركولار. العام اللي فات كنت درتو واحد الفقره ديال لا فيتيس دان بوين دان موبيل، اذا هي السرعه. كيفاش كنحسبوا هاد السرعه ديال الجسم اللي كيتحرك؟ لا فيتيس موين اللي قريتو العام اللي فات دان اوبجي اي لو كوسيون هو القسمه دو لا ديستانس دي، المسافه اللي كيقطعها دي parcouru par la durée delta t، يعني هي المسافه مقسومه على المده. فانا الا عندي دي وعندي دلتا تي فغنقدر نخرج اوتوماتيكمون لا فيتيس موين. ها هي في كتساوي دي على دلتا تي، لا ديستانس الوحده ديالها هي المتر، لا دلتا تي لا دوري هي بالسكوند، ولا فيتيس غتكون بالمتر بار سكوند. اذا هذه العلاقه اللي خدمتو بها العام اللي فات وغنخدمو بها حتى لهذا العام. غنشوفو بالنسبه للتحويلات كونفيرسيون، شي مره في لا ديستانس ما كيعطينيش المتر، شنو كيعطيني؟ سنتيمتر. غنخليها لا غنحول، فاش غنضرب في 10 أس ناقص جوج دي سي لا بويسونس موان 2 باش نرجع اون متر. بالنسبه لو طون الا كان عندي الميلي سكوند بالنسبه لا دوري خصني نرجعها للسكوند، اذا من الميلي سكوند للسكوند جو ملتيبليي فوا 10 لا بويسونس موان 3. اذا هادو ضروري، لان الا ما حولتش كيتحسبش الجواب صحيح، لان خاص لونيتي انترناسيونال دو لا فيتيس تكون اون متر بار سكوند. نديرو اكزامبل باش تفهموا مزيان هذا السؤال، هذا الفقره هذه. قال لي السؤال كالكولي لا فيتيس دان موبيل اونتر ا اي بي. عندي لو بوين دو ديبار ديال ان سوليد هو ا وغيوصل حتى ل بي. هنايا عطاني لا ديستانس من ا حتى ل بي هي هذه ايتيغال 20 متر. عطاني لانستون تي ان مين كان هنايا هي واحد 5 سكوند، يعني مين انطلق من ا كانت 5، مين غينطلق وغيوصل لهنا تي 2 غتولي 10 سكوند. اذا عطاني لا ديستانس، عطاني لانستون انيسيال، عطاني لانستون فينال، وقال لي كالكولي لا فيتيس. حنا عارفين لا فيتيس موين هي لا ديستانس سور دلتا تي، دي سور دلتا تي ايتيغال دي سور دلتا تي. دلتا تي شنو المعنى ديالها؟ هي تي اللحظة النهائية اللي وصل فيها نقص من اللحظة البدئية اللي بدا فيها. إذا دي عندي أنا هي 20، ها هي كنكتب 20. تي فينال هي 10 نقص منها 5، إذا 20 على 10 ناقص 5 هي 5، 20 على 5 هي 4، والوحدات غتكون هنا المتر وهادو بالسكوند، إذا هي 4 متر سور سكوند. وهادشي اللي كاين هادي لا فيتيس موين. نديرو ان اوتر اكزامبل بالنسبة لا فيتيس موين. Calculer la vitesse moyenne entre M1 et M6. ها هي M1 وها هي M6. On donne طو. هاد الطو غتبقى تلقاوها بزاف تمارين ديال لو موفمون او لا فيتيس بالضبط. هاد الطو شنو كيعني ما بين جوج نقطات بالضبط كاينه 2 سكوند. انا غنشرح لك مزيان. مثلا دابا هنا عطاوني لا ديستانس اونتر دو بوين، يعني من ام واحد حتى لام جوج في كل مره كندير 10 سنتيم، يعني من هنا لهنا كاين 10، من هنا لهنا كاين 10، من هنا لهنا كاين 10، وانا غادي. بالنسبه لا فيتيس موين ايتيغال دي سور دلتا تي. اذا هو قال لي كالكولي لا فيتيس موين اونتر دو بوين. شكون هما هاد لي دو بوين؟ ام 1 كنمشي لام 1 غنبدا من هنا، اي ام 6 غنمشي حتى لام 6. اذا لا ديستانس غتكون من ام 1 حتى لام 6، ولا ديوغي غتكون من ام 1 عاوتاني حتى لام 6، ولكن بالنسبه للوقت. فانا الا بغيت نخرج هاد لا ديستانس دي شحال كتساوي من ام 1 حتى لام 6 بشحال كنزيدو؟ بال10 10 سنتيم. اذا هنا 10 وهنا 10 وهنا 10 وهنا 10 وهنا 10، اذا شحال د 10 واط غيكون 5 د 10 واط هي 50. اذا لا ديستانس دي ايتيغال 50 سنتيمتر. قلنا سنتيمتر الا بغيت نحولها كنضرب في 10 أس ناقص جوج، يعني هي 50 في 10 أس ناقص جوج. 50 فوا 10 لا بويسونس موان 2. علاش؟ باش رجعناها للمتر هي 0.5 متر. دلتا تي عاوتاني بشحال كنزيدو؟ ب2 سكوند، اذا هي جوج وجوج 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 وجوج، هي 5 جوجات، يعني هي 10 سكوند. ماشي كنحسبوا النقط، كنحسبوا ما بين النقط. من هنا حتى لهنا هذه جوج، عاوتاني من هنا لهنا هذه جوج، ومن هنا لهنا جوج، ومن هنا لهنا جوج، ومن هنا لهنا جوج، وشوف شحال ديال الوقت ما بيناتهم هي 10. اذا الا خرجت دي وخرج دلتا تي، دابا نقدر نخرج لا فيتيس موين هي دي سور دلتا تي هي 0.5 sur 10. 0.5 la distance, delta t est 10, et je calcule vitesse moyenne, il y a 0,05 mètres par seconde.
اذا هادو هما الطرق اللي كنخرج بهم لا فيتاس موين. الا كانوا عندي ما بين بزاف النقط، ولا الا عطاني مسافه ما بين جوج نقطات فقط. بصفه عامه الا بغيت نحسب لا فيتاس موين كيعطيني اونتر دو بوين، ضروري كيقول لي اونتر ام ا اي ام 2 ام ا ام 6 ام 3 ام 5 ولا اونتر ا اي بي اتسيتيرا. ندوزو دابا لحاجه جديده اللي هي لا فيتاس انستانتاني. لا فيتاس انستانتاني كتعني السرعه اللحظيه، يعني دون ان انستون دوني، في واحد اللحظه معينه شحال غتكون لا فيتاس انستانتاني. وتبعنا مزيان باش تفهم. لا فيتاس انستانتاني دان موبيل الى فيتاس ان انستون دوني، هي السرعه في واحد اللحظه محدده، مش بحال قبيله لا فيتاس موين متوسطه كنقولوا ما بين جوج نقطات تقريبا بشحال غادي، بحال شي واحد غيمشي مثلا من فاس للرباط، اذا كنقولوا تقريبا شحال هي السرعه اللي غيمشي بها من فاس حتى للرباط. مثلا غادي غنحسب لا ديستونس غنقسم على دوغي غنلقى مثلا غادي ب 70 كيلومتر في الساعه، ولكن منطقيا واش هو من فاس حتى للرباط غيمشي ب 70 من بدايه من المحطه للمحطه؟ لا، اذا نقدر يزيد في السرعه، قدر مثلا هو غادي في مكناس مثلا شحال غتكون السرعه ديالو؟ غتكون 70؟ لا، قدر تكون اكثر وقدر تكون اقل. اذا كيفاش كنحسبوا هاد لا فيتاس انستانتاني بالضبط؟ اذا هنا العلاقه واخا كتبان شويه بحال صعيبه ولكن عاديه. فإلا قال لي كالكولي لا فيتاس انستانتاني في واحد لا بوزيسيون لحظه معينه، مثلا قال لي كالكولي في واحد لانستون او في واحد لا بوزيسيون ام 3، انا قال لي في لانستون 3 او في لا بوزيسيون 3، يعني هذه هي 3. كنجي وكنكتب ام اللي قبل منا. شكون هي اللي قبل من 3؟ جوج، هي اي ناقص واحد. عاوتاني كنمشي حتى الام اللي من بعدها اللي هي 3 زائد 1 هي 4، وكنقسمها على جوج ديال الطو. كيفاش نديروها؟ بحال اكزامبل باش تفهموا. اكزامبل قال لي كالكولي لا فيتاس انستونتاني اون ام 3. هنا ما عطانيش دو بوين، عطاني وحده. اذا ملي كيعطيني انستون وحده فانا كنعرف بان لا فيتاس انستونتاني اون دون طو ايتيغال 40 ملي سكوند. طو يعني الوقت اللي كاين ما بين جوج نقطات. هاو انا درت 10 وانا 40، حنا نخدموا بواحده يا اما ب10 ولا ب40. فهنا طو غتكون مثلا 10. عطاني لا ديستونس اونتر دو بوين من هنا حتى لهنا. شحال لا ديستونس اللي عندي؟ هي 2 سنتيمتر. اذا عطاني لا ديستونس اونتر دو بوين وعطاني لا ديوري اونتر دو بوين، وقال لي كالكولي لا فيتاس موين في لا بوزيسيون 3. انا كنكتب في 3 اللي هي في 3 ايتيغال، قلنا وكنمشي لفي 3 هي هذه هي ام 3. غناخد ام 3 هي هذه، كنمشي حتى النقطه اللي قبل منا. شكون هي النقطه اللي قبل منا؟ ام 2 هاهي. عاوتاني كنرجع حتى النقطه اللي من بعدها ام 4 هاهي. اذا هذه اللي درت انا دابا هذه راها سيتون ديستونس، مسافه، ماشي ام 2 في ام 4 ولا شي حاجه، هي لا ديستونس من ام 2 حتى الام 4. اذا هنا دابا غنحسب شحال هي لا ديستونس دي من هنا شحال غتكون، ومن بعد غنخرج عاوتاني دلتا تي من هنا حتى لهنا شحال. بحال اللي صيبت واحد المجال اللي نقدر نحدد فيه لا ديستونس من هنا لهنا ودلتا، بحال اللي درت التأطير ما بين جوج نقطات، واحده قبل واحده من بعد. اذا عندي لا ديستونس ها هي. اذا الا كان ما بين جوج نقطات من هنا لهنا كاينه جوج، اذا من ام 2 لام 4 جوج، ومن ام 3 لام 4 شحال غتكون؟ جوج، يعني جوج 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 هي 4. اذا لا ديستونس غتكون هي 4. لا ديغي حنا الا زدنا بال10 الا خدمنا مثلا بهذه، انا غلطت، انا كخصني ندير 10 10 ماشي 40 او كخصني نخدم بهذيك 40. ف غنختاروا ونشوفوا وحده فيهم. اذا غنديروا ام 2 ام 4 هي 4 سنتيم، لان قلنا كنزيدوا بالجوج، وغنحولها ما خصهاش تبقى بالسنتيم، هي 4 في 10 اس ناقص جوج هي 0.04 متر. لا ديغي حنا عندنا الطو كتساوي 10، انا خدمت دابا ب10 مشيت مع 10 ملي سكوند هي 10 في 10 اس ناقص 3 هي 0.01. هذه حولنا ملي سكوند كنضرب في 10 اس ناقص 3، هذه هي الطو. وهاد غنرجع ونحسب في 3. في 3 هي لا ديستونس قلنا من ام 2 ل ام 4 هي 0 فوا 0 4، وعندي هنا 2،
علاش دو؟ حيت طو هي هو الوقت لا دوغي اونتر دو بوين. انا دابا باغي من ام جوج حتى لام 4، اذا كاينه من ام جوج لام 3 فيها الطو، ومن ام 3 لام 4 فيها الطو. يعني من ام جوج حتى لام 4 شحال غيكونوا ديال الطو؟ غيكونوا جوج. اذا دائما ملي نكون كنحسب انا لا فيتيس انستونطاني اوتوماتيكمون كندير جوج طو، حيت دائما وحده قبل وحده من بعد غيكونوا جوج طو. على جوج والطو هي 0.0 و جو كالكول لا فيتيس انستونطاني هي 2 متر بار سكوند. وهكا كيفاش كنحسبوا لا فيتيس انستونطاني. ومن بعد مي غندير فيديو اخر فيه لي زيكزارسيس غنزيدو نخدموا مزيان هاد الفقره ديال لا فيتيس. تما كيقول لي ريبريزونتي لو فيكتور فيتيس، مثلها رسمها. يعني باش نرسمها خصني متجهه، والمتجهه كيكونوا لي كاركتيرستيك ديالها معروفين. لوريجين يعني هذيك المتجهه غنرسمها في لو بوين اللي طلب مني في 3، يعني في لا بوزيسيون ام 3. لا ديريكسيون ديالها الاتجاه ديالها هو لا دروات كي باس بار تو لي بوين، وداك المستقيم اللي عندي انا تما فيه النقاط. لو سونس هو لو سونس دو موفمون، يعني غادي مع الحركه دائما كان تزايد، يعني 1 2 3 4 ماشي كنرجع بالمقلوب. ولا نورم هي داك اللي حسبتها انا، هي في 3 كتساوي 2 متر بار سكوند. وغندير واحد ليشيل، انا في 3 عندي هي 2، عندي انا اخترت ليشيل 1 متر بار سكوند هي 1 سنتيم. يعني الا كان عندي لا فيتيس هي 2 متر بار سكوند، الوغ ليشيل غيكون هو كل متر بار سكوند فيه 1 سنتيم، اذا هذه غيكون فيها 2 سنتيم. غنجي لداك فين كاينه ام 3 هي هذه، وهنا غنرسم الفيكتور ديالي من ام 3 وانا غادي هنا هذا المتجه غنرسم فيها 2 سنتيم. هذه هي لا ريبريزونطاسيون دو فيكتور فيتيس. هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو. الا فهمتوا شويه فما تنساوش تابوناو معايا في لاشين. مازال ما تسالى الدرس، باقي واحد الفقره الثانيه سميتها ليكواسيون اورير، حتى نديروا فيديو اخر وديك الساعه نشرح لكم فيها الفيديو هذا. وشكرا، هادشي اللي كاين، والسلام عليكم.